أنا متأكد 100% إنه الكلام هذا راح يغير حياتك. كنت في السعودية وكنت اللهم صل محمد في الديرة اسمه سكاكا الجوف. كان كفيلي اسمه سعد أحمد العايض الفياض، وهو من الصراحين ونعمل الصراحين كلهم، لكن الرجال هذا والله لو تحط على جرح يطيب. كنت تفشان وبلشان وحالة حال، وجاني قال لي وش عندك؟ قلت والله تفشان وكل ما عملت شيء انهدمت وخسرت وأنا تفشان. قال لي شوف، إذا تحت من الجدار يوم من الأيام راح تقوم، لكن إذا تحت من المعيار والله ما تقوم. ترى الكلام هذا غالي. عادي إذا تحت من الجدار عادي، لكن لا تطيح من المعيار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.